بسم الله الرحمن الرحيم. سوف نستأنف حديثنا عن مصطلحات في التاريخ والآثار. الألبيج هم سكان ألبي بجنوب فرنسا، ويسمون أيضا الكاثارية، ويعتبرون خارجين على الكنيسة الرومانية أو الكاثوليكية، ويعتقدون أن العالم يسيطر عليه مبدئين هما الخير والشر. رمزوا لهما بالله والشيطان، أو النور والظلمة، أو السلام والحرب. كانوا من الزاهدين المتنسكين، التزموا بالعفة المطلقة، ولاعتقادهم بأن الحياة تعتبر شرا ولا بد من التعجيل بنهايتها، كان من طقوسهم الانتحار بالموت جوعا، وهذه الفكرة جعلتهم شجعانا بذلوا أرواحهم في سبيل عقيدتهم. ظهرت نحلتهم في فرنسا فيما بين القرنين الحادي عشر والثالث عشر. الفناتين هي جزيرة تقع أمام مدينة أسوان، تعرف أيضا بجزيرة أسوان. أطلق القدماء المصريون عليها اسم أبو. ألياف طبيعية، اسم يطلق على ألياف القطن والكتان والجوت والصوف والحرير. آمون هو أحد عناصر أسطورة الثامون، أي الهواء التي تكون منها العالم، ونشأت في مدينة الأشمونين بمصر الوسطى، ثم أصبح المعبود الرئيسي في الأسرة الثانية عشر من الدولة الوسطى، وكون مع المعبودة موت الأم وابنهما المعبود خنسو ثالوث طيبة المقدس. الإمبراطورية البيزنطية أسسها الإمبراطور الروماني قسطنطين في القرن الرابع الميلادي، وأنشأ لها حاضرة على أنقاض مدينة بيزنطة على مضيق البسفور، وأطلق عليها مدينة القسطنطينية وهي اسطنبول الحالية. وعرفت الإمبراطورية البيزنطية باسم الدولة الرومانية الشرقية، وقد استمرت قائمة حتى سقطت على أيدي العثمانيين بقيادة السلطان العثماني محمد الفاتح عام 1453 ميلاديا. إمبراطورية طرابزون هي إمبراطورية بيزنطية استقلت بعد أن استولى اللاتين على القسطنطينية عام 1204 ميلاديا. أمفورا هو إناء من الخزف يرجع إلى العصر الإغريقي، بيضاوي الشكل غالبا وله مقبضان. كان يمنح مكافأة للفائزين في الأعياد والمسابقات، وتأثرت بهيئته بعض الأشكال أواني القدور والأزيار. الأمويون هي أسرة عربية حكمت المسلمين بعد عهد الخلفاء الراشدين عام 40 هجريا سنة أو 660 ميلاديا، وقامت بفتوحات عظيمة في بلاد السند والتركستان وشمال إفريقيا والأندلس، وأسقطها العباسيون عام 132 هجريا أو 749 ميلاديا، واستمر حكمها في الأندلس. ومن أشهر خلفائها معاوية بن أبي سفيان وهو مؤسسها، وعبد الملك بن مروان، وعمر بن عبد العزيز. أمير الحج من يعهد إليه بقيادة قافلة الحج وحمايتها من قطاع الطرق. أمير لواء أي أمير اللواء، وهي رتبة في الجيش العثماني. أنابيش تاريخية نوع من الكتابة التاريخية يعني بموضوعات لا تعني بها المراجع التاريخية عادة، مثل أحداث الحياة اليومية والملابس وفنون الطهي وتنسيق المنازل وغيرها، ويعتبرها بعض المؤرخين مدخلا هاما لدراسة الموضوعات التاريخية الأساسية. الأنباط هي قبائل بدوية أقامت دولة صغيرة ازدهرت في القرن الأول الميلادي في المنطقة الممتدة من غزة شمالا حتى حدائق صالح جنوبا، واتخذت لها مكانا على طريق التجارة بين الشمال والجنوب، وعاصمتها البتراء، وهي موجودة بالأردن حاليا. انتظامية وجودية هو اتجاه يعتقد أن جميع الأحداث في الوجود تتبع نظام محدد يمكن اكتشافه والتعبير عنه في صورة قوانين. أنتيمون هو عنصر فلزي فضي اللون بزرقة خفيفة، ومنه الإثمد وهو الكحل الفاخر الذي حرصت بلاد البحر المتوسط القديمة على استيراده من مواطنه في شبه الجزيرة العربية وبعض المناطق القريبة منها. الأنثروبولوجيا هي نظرة ترى أن علم الأنثروبولوجيا أقدر من التاريخ بدراسة الحضارة والطبيعة البشرية في كل جوانبها ومستوياتها، ويرى معارضوها أنها بلا زمان أو أسماء أعلام. الأنجورا هو شعر يؤخذ من أنواع خاصة من الأرانب تعيش في تركيا وفي جهات من فرنسا، ومن بعض أنواع الماعز المعروفة بماعز أنجورا. انحصار دخانيات هي احتكار تجارة التبغ، حيث حصلت شركة إنجليزية على امتياز زراعته في إيران، الأمر الذي أثار أفراد الشعب فصدرت فتوى بتحريم التدخين. انقلاب مشروطة
هي حركة وقعت في عهد الدولة القاجارية الإيرانية نتيجة للأزمة المالية والامتيازات الأجنبية. اشترط القائمون بها إعلان الدستور وقيام الحكم النيابي سنة 1906 ميلادية. آنية دلفت، نوع من أنواع الخزف الأوروبي الذي يطلق عليه المايوليكا، كان يصنع في هولندا في القرن السادس عشر الميلادي، وذاعت صناعته في القرن السابع عشر. يمتاز بزخارفه ذات الألوان الزرقاء والخضراء والعسلية التي تنتج من رش الأكاسيد المعدنية فوق الطلاء الزجاجي قبل حرقه. أنوبيس هو معبود له صورة آدمية برأس كلب أو صورة كلب يقبع على قاعدة مرتفعة، وكان حارسا للجبانة وربا للموتى ومسؤولا عن عملية التحنيط. أهريمن هو خالق الشر عند المجوس، وهو إله الشر عند الزرادشتيين، وهو أصل الظلمة، وهو ضد أهورا مزدى إله الخير عندهم. وللحديث بقية في هذه المصطلحات بإذن الله، وشكرا.